الشف مقلته وتشابقن عيني ويا عيني، وتشابقن عيني. صباح الخير، شلونكم؟ اليوم شوفوا منو وياي، زوزو. طبعا هاي صديقتي من السادس، واليوم التقينا. تخيلوا انا وين؟ بالصباحي. فشنو؟ اليوم راح افركم وياي هم. تعرفت على وحدة، ابعث الفرط. طشر عين المي. ريوقي يفوز. كنا غشاشين درجة أولى. بالصبح من الأسواق. ترى لا، ما نغش، بس بالإنجليزي. لا، إنجليزي والله أتذكر بآخر سنة ما كنا سوا، حرام. القطع القطع، ايه والله السادس فد كريه. صدق شلون تحملتي تعيدي؟ ها؟ شلون عادي. تحملتي؟ كنت قاعدين. مع انه معدلك اقوى مني. قاعدة. حق خطية هي. عندي زين كلين التليجرام، مو عندي مالتك. ايه. عادي أنا. هاي صديقاتي، رايحين نصور وياكم. زهراء صباحي، هاي. صار مال العزيزين. اي شفته. المهم طلعت بالتصوير. السامي. عمري احب، بس هذا البازار كلش قليل. هذا شاي اخضر ما يفيد، هذا شاي اخضر ما يفيد. شاي هذا اخضر ما يفيد. الناس اللي يطلعون اسود يكون الا ضخيم. هاي العماره يا عبالك. ما السكر لا ما انا. اي والله، والله ما هو هذاك. ايش قد؟ رجل ولا؟ ايه. الشاي هذا مو طيب، ما شو يسوي؟ يفرق. ناخذ وياها واحدة بواحدة؟ عندكم خردة؟ علي عيوني عيونك عمري. واحد دقة اللي جات القلب 90. طبيعية. اي يعني. هاي؟ هذا متى يمكن. انا اروح الغراض وبعد ارجع. اروح ارجع لقاك شنو اليوم؟ ايه، me too. انا مسجل اليوم، شفتها صدفة. من هاي ما ادري، ما عندكم؟ لا والله ما عندنا. شلون نشيل هنا؟ تحمل الذكاء الاصطناعي لتحل محل الوظائف البشرية، باء مدن تعتمد بشكل كامل على السيارات الذكية، جيم مدن تستخدم التكنولوجيا لتحسين الكفاءة والاستدامه، ودال مدن تم بناؤها بالكامل. الف الاكسجين، باء النيتروجين، جيم CO2، ودال الارجون. نيتروجين يمكن. الفيزياء العامة، ما هو الغاز المعروف بغاز الضحك؟ ألف أكسيد النيتروز، باء النيتروجين، وجيم أكسيد الكبريت، ودال غاز الأرجون. يمكن دال. غاز الضحك صديقتي. الإجابة خاطئة، أكسيد النيتروز. هذا الغاز يكون استنشاق بكميات صغيرة مخدر للأعصاب ويخلي الضحك لا إرادي. غاز أكسيد النيتروز. القرار الأخير. المسابقة العلمية التي انتهت بتفوق الفيزياء الطبية الفارق متوقع على الفيزياء. والآن الدكتورة سؤدد بريسم حسن المحترم. Okay، صدق هاي بنونة وياكم. هلا. طبعا والله كلش فرحانة بيهم واتمنى هذا اليوم ما يخلص ابد ابد. سوي لك خير يوم، مو بس اليوم ترى، مو بس بالبازارات. لا، من راح نسوي شو اسمه رحلة تعارف، انا ما اقعد وياهم، نظل نديحان وياك. هم جسوا ماخذين مكان الكبالات. اليوم احلى يوم. حبيبي بشوفتك. احلى يوم من داومت لحد الان. جعل كل ايامك هيك حلوة. فدوى قلبك. قلب قلبي. وين نديح بعد؟ ترى هذا الورد حلو، صوري. كلش. اسمعي، قلب الكاميرا وصوري. يلا تعال تعال، ماشي ماشي. الحركة ما صح. شو هاي؟ مو حلوة، قهوة أحلى. يلا المهم ندفع، أدفع أصابعي. حبيبي، تتذكر بالمدرسة كانت إيدك بجيبك؟ اي والله، وبالمحاضرات جميل. كنا ناكل شبس جور دائما بدرس الفيزياء شبس. اي، بالقران ست رسل. رسل اخر. تشرح واحنا نسوي كملي كملي. كملي كملي. بس والله طيب الشبس كان بدرسها يخبط. بالقران جميل، خصوصا هذا الكبابيس الاحمر. عشق، والشربت مالتها تحب شو اسمه هذا وردي. بعدين اشوفكم اياه. والله ذاك اليوم شفته وتذكرتك، اي والفقنا. فضحتينا. ما عليكم، هاي كلمة سرية. اي. على اساس صح الراس. خل اشوفكم، شوفوا ترى لو كامل هاي. هسه تطيل الدوام. لا، مفاجأة هاي ثلاثاء. راح تبقين للدوام؟ لا يما. ماخذين مكان الكبالات. اليوم احلى يوم. حبيبي بشوفتك. احلى يوم من داومت لحد الان. جعل كل ايامك هيك حلوة. فدوى قلبك. قلب قلبي. وين نديح بعد؟ ترى هذا الورد حلو، صوري. كلش. اسمعي، قلب الكاميرا وصوري. يلا تعال تعال. تعال حتى ما يبين. شعري مو طويلة. انا اخاف الله على الكعب. اي قصي، حتى انا لابسه كعب. حب حب. من البرد ما اعرف اسوي. كان يوم جميل برعاية صديقاتي والبازار وأكيد المسابقة. وبس خلص vlog اليوم، إن شاء الله تونستوا وأشوفكم ب vlog ثاني. Goodbye.